ايمتى اعتقلوكم؟ 2015. دخلوك على الزنزانات اللي تحت؟ صح. قديش ضليت فيها؟ بالمنفردي، بالمنفردي رقم 8. ايه. ما اعرف اي القنينه تبعت البول واي قنينه تبعت المي، نشرب من كله. قديش ضليت معتقل هون؟ ضليت 14 15 يوم هون بهذا الفرع. تم تعذيبكم؟ اللهم لك الحمد والشكر. شو كان جرمك اللي دخلوك فيه؟ واحد ذكر اسمي جوا تقرير، ذكر اسمي، شو طلبوني، اخذوني حاجز السفير. الحمد لله سلامتك. الحمد لله الحمد لله. في نساء جوا؟ ايه. كانوا عم يعذبوهم ويغتصبوهم؟ اسمع اصواتهم، كنت اسمع اصواتهم، كنت اسمع اصواتهم. والله ما عم اتذكر كل لحظة بلحظتها، عم اتذكر كل لحظة. اهانة هانوني اياها. يقول له داشكا تعال، هذا ما عم يسمع، هذا اطرش، انا بحط سماعة. شيل ايدي خبطهم. يا رب دخيلك. لا تتعب حالك، الحمد لله الله انتقم منا يا رب الحمد والشكر حتى.